انت شكون راجل ولا نهضر مع راجل اصاحبي؟ سير اصاحبي. اويلي على تتكون راجل، اقسم بالله. اش كنقول لك، راه الانضباط شي واخا صغير 19 عام عنده العقل وراجل، مع كل احتراماتي، لحقاش إيه مادام هو سمح راسو يقول للدري الراجل، يقول الراجل انك تكون راجل، اذا انت ماشي راجل. عمرنا ما كنمسو بالرجوله ديال شي واحد ولا بالانوثه ديال شي وحده، never never. مادام انت سمحتي راسك تكون راجل، اذا انت اول حاجة انت ماشي راجل. علاش؟ لحقاش انت كتدخل في الشغل ديال العيالات في مجتمع مغربي وال culture وهذا، وفي دارك نقولوا حنا الراجل وهذا، يعني الراجل والمراة، اذا انت داخل في شغل العيالات، زائد ما ضابطش الانفعالات ديالك. الشيء هذا كون كان راجل بداك العقلية اللي عندك انت راجل، كون هرس لك سنانك، كون شدك وعطاك واحد البوني، واخا انا ضد العنف، كون شدك وعطاك واحد هرس لك داك ال frontal row ديال سنانك، يوريك واش راجل ولا ماشي راجل. هذه هي حاجة. ولكن راجل عليك، حيتاش انا بال definition ديالي ديال الرجولة هو الراجل اللي كيضبط راسو، كضابط الانفعالات ديالو. الدري ديال 19 عام اللي normalement كنقولوا باقي الهرمونات والتستوستيرون داكشي باقي مخربق، والله حتى عنده العقل وضابط التستوستيرون ديالو. انت وليدي عندك 33 عام وشبعان هرمونات، باقي الهرمونات ديالك مخربقين.